الحسد فيه الابله وفيه المنافق. الحاسود الابله العادي الغبي كيبان داكشي على وجهه بالزربه ما عنده ما يخزن. والحاسود المنافق لا، المحساد المنافق كيضحك في وجهك ويبارك لك، ولكن هو من الداخل غادي يتفرقع وما يخرجش شي كلمة ديال العين، يقول لك تبارك الله عليك والله الا فرحنا لك ملي سمعنا هذا الشيء، والداخل ديالو كيقول حاجة اخرى. او ديك النهار عاد كان ما عنده والو، ويمشي يبدا يعاير في ولادو ولا يقول شوفوا ولد فلان كي داير وكذا، غتقتلوني بالغديد، شوفوا هذاك وانتم ما دايرين والو، كيبرد الغديد في ولادو، وحنا ما درنا حتى حاجة وهما شوفوا واش داروا. واللي دار ليك راه الله تعالى اللي بغى ليك. اللي شتي واقف بلاصتو قول لي سول راسك راه فيك الحسد، علاش ما زدتيش لقدام؟ وهذا اللي كيحسد يعترض على الله في عطائه، بحال كيقول الله تعالى علاش عطية. وكيقولوا بعض الناس كيعطي الله الفول على اللي ما عنده دراس، وهذه كلمة راه فيها الكفر، فيها جحود، بحال الله تعالى ما كيعرفش يعطي وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيار، هو اللي اختار. سيدي ربي ملي كيعطي شي حاجة كيختار لمن يعطي. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت ايمانهم فهم فيه سواء. باش يعطي باش يتقادوا كل شيء، لا، سيدي ربي خلق دار توازن في الارض، هذا ضعف من هذا وهذا، ليتخذ بعضكم بعضا سخرية ورحمة ربك خير ما يجمعون. والسخرية هنا ماشي هي التسخير، اللي عنده كيخدم اللي ما عندوش، واللي عنده ما يقدرش يخدم كيخدم لهذا. اذا الشيء كيعاون شي.